السلام عليكم، مرحبا بكم، ان شاء الله تكونوا بخير وعلى خير في صحة جيدة يا رب العالمين. جمعه طيبة مباركة معطره بذكر الرحمن والصلاة والسلام على رسوله الكريم. اكثروا البنات من الدعاء في هذا النهار تاع الجمعة والذكر، واكثروا من الصلاة على خير الانام. اليوم جيتكم بهكا بروتين تاع نهار الجمعة. للامانة هذا تاع الجمعة اللي فاتت بغيت نعطيه لكم هكا تديو فكرة، وشاركت معكم وصفه تاع الطعام يجي ما شاء الله تبارك الرحمن. هنايا في la cocotte كنت درت طريفه تاع اللحم ودرت تاع الدجاج عفوا، ودرت زويته، وغادي ندير معكم الطعام على طريقتي تاع كل يوم البنات. هذا الطعام هنايا عندي حبيبه بصله نقطعها انا هكا مربعات صغار. انا jamais نرابي البصله البنات، ما نرابيهاش c'est rare ونستعمل la râpe في البصله، نبغي نديرها هكا بيديداتي تجي بنينه وتجي la sauce ثانيك بنينه. وهنا عندي الحمص كنت مرطباته. بالي الزينات كاع تعرفوا ديروا الطعام، انا غير بغيت نشارككم وصاي. وهنا عندي حبيبه تاع الزروديه قطعتها كيما هكا. وثانك ديروا البنات الخضرة اللي تبغيو، انا اللي كانت متوفرة عندي درتها. وراني شاعله الغاز وراني نقلي. ديروا الكابويه، ديروا اللفت، ديروا اللي تبغيو. هنايا عندي حبيبه تاع الطوماطيش كنت ربيتها، des fois نربيها، des fois نقيسها غير هكا كحب، des fois نقسمها على زوج كل خطره وكيفاش ندير لها. هذا قلت لكم طعام غير تاع الدار، كنت دايرته غير لوليداتي. ومن بعد تشوفوا معايا البنات كامل. هنا عندي مغرف تاع طماطم مصبره، انا دائما الطماطم مصبره نحتفظ بها في ال congélateur، ما نستعملهاش دائما. وعندي عويه تاع قرفه ضروري في الطعام. وهنا عندي فلفل اسود، الطعام يبغي القرفه، يبغي سكينجبير البنات ضروريين هاد زوج توابل في الطعام. هنا عندي زعفران، لا يحلو الاكل الا بزعفران. البنات حنا موالفين نديروا الماكلة هكا صفرا، ما نبغيوش الماكلة كي تكون بيضة. هنا عندي سكينجبير، ونملح بطبيعة الحال، وراني نقلي. كاين اللي يدير الكرافس في الطعام، انا ما نديرش الكرافس في الطعام، ما يبغيوليش الكرافس في الطعام، كون شمو ريحته ما ياكلوليش الطعام. هنايا البنات عندي اللفت دايرتها في congélateur، جبدتها البنات غير باش تطلق لي البنه. دائما انا كتكون عندي كمية مليحة تاع اللفت نقطعها كيما هكا، نقيها ونديرها في les sachets، نديرها في congélateur. نسحقها البنات نبنن بها الماكلة، حنا ما ناكلوش اللفت بصح نبنن بها الماكلة. دائما الماكلة تاعي نمرقها بالماء سخون. وراني غادي نغلق la cocotte نخليها طيب. من جهة اخرى غادي نوريكم البنات طريقتي كيفاش ندير الطعام. انا اغلبية نستعمل هذا النوع تاع الطعام المتوسط، نستعملو المتوسط حنايا. كاين اللي يستعمل الغليظ، كاين اللي كل واحد كيفاش. انا نبغي هذه النوعية تاع ماما. هنا درت البنات في الاول كمية غير حسب العائلة نتاعي. مباشرة هنا ندير له الملح، وندير ثاني الزيت، شوية زيت البنات في الاول انا نديره. سيو البنات هذه الطريقة بزاف دابا اللي بلي كاين اللي يديروها وكاين اللي ما يديروهاش، كاين اللي يخافوا منه. هنا ندير شوية تاع الزيت، ما نخربش كامل فيه، ندير عليه الماء سخون طايب البنات كما راكم تشوفوا. نغمر هذاك الطعام تاعي بالماء كامل، ما تخافوش منه وما نخربش كامل فيه. دوك هو بسرعة يشرب هاد الماء وينشف. ما تخليوهش البنات بزاف، كي تشوفوه نشف ça y est c'est bon، بديو تفركتو فيه كما نقولوا بهاد الطريقة. on dirait البنات راكم فورتوه une fois وعاودتو له، يجي ما شاء الله تبارك الرحمن. انا الطعام تاعي دائما نفوره غير خطره وحده، ندير هاد الطريقة ونفوره خطره وحده، يجي مزربع، يجي تبارك الرحمن. ان شاء الله البنات سيوه كفكرة هذا وكتدبيره. باش ما تبقاوش تفوروا وتعاودوا. كاين اللي ما يخاف حتى من الطعام يخصه البنات، ما تخافوا منه ما والو، surtout الا كانت نوعية جيدة. هنا راني عادة ما فورتهش كامل البنات، راني عادة غير نخلط فيه، راني فركت فيه كيما هكا. شوفوا ما يتعجن ما يتحبب ما والو، يجي تبارك الرحمن. وهنايا انا دائما نستعمل هذا تاع الحلفه، انا نفور فيه. انا كنت فورته البنات الفوره الاولى والاخيرة كما يقولوا، قلعته البنات ودرت هنايا شوية تاع الزبيب اسود وشوية تاع الزبيب عادي اصفر، خليته يفور في نفس الكسكاس اللي تفار لي فيه الطعام. هي هنا البنات انا كنت درت الكمية على حسابنا، كان عيط لي الزوج قال لي زيدي زلافه، كنت زدت اللحم البنات في la cocotte وبلعت عليها، وثاني كنت زدت الطعام. شوفوا البنات جا ما شاء الله، ونفوره غير تصفيره وحده. وهنايا البنات بعد ما كان ال bouillon تاعي طاب تبارك الرحمن، هنا في الاخير البنات نقلع له انا الدجاج هذا كامل، نقلعه ونديره في هكا moule ولا نديره في plat ولا، وانا دائما باش ما يلصقليش ندير فيه papier aluminium من تحت. غادي نستف هذاك الدجاج تاعي كامل، ندير له شوية تاع الدهان من الفوق وندخله للكوشه يتحمر. ما نبغيش انايا الدجاج يكون كيما هكذا، نبغي نحمره شوية. وهاد المريقه تاعي شوفوا كي جات تبارك الرحمن. في التالي كاضافه نزيد لها شوية تاع الكمون في التالي، يعطيها بنه رائعة، غير شوية البنات، غير على راس المغرف. وهنا راني نفقد الحمص تاعي راه طاب زبدة، شوفوا تبارك الرحمن. وهنايا كنت سربيت كانت ماشية هذه ماليها، جاء تبارك الرحمن. ان شاء الله البنات تكون عجبتكم طريقتي في الطعام. ما بقى لي نقول لكم تنساونيش بال j'aime وسلام.